السلام عليكم. سنتكلم اليوم عن أحد الرموز الخطيرة في عالم المنظمات المسلحة، والذي كان له دور في عدة عمليات في أوروبا والشرق الأوسط، والذي اشتهر في عقدي السبعينات والثمانينيات. الفنزويلي إليتش راميريز سانشيز، أو كما سماه الإعلام والمخابرات الدولية بكارلوس الثعلب. ولد في بلدة ميشيلينا في فنزويلا عام 1949 لعائلة ثرية، وكان والده محامي ذو ميول شيوعية. وبعد طلاق والديه انتقل مع والدته إلى لندن، حيث درس فيها ثم دخل جامعة باتريس لومبوبا في موسكو، لكنه طرد منها بعد عامين لسوء مستواه الدراسي. قضى كارلوس بداية شبابه في أوروبا وأتقن عدة لغات، منها العربية والإنجليزية والفرنسية والروسية والإيطالية، بالإضافة للغته الأم الإسبانية. وكان متابعا للسياسة ومتعاطفا مع القضية الفلسطينية، ومتأثرا بشخصية المناضلة الفلسطينية ليلى خالد. بعد طرده من الجامعة، ذهب كارلوس إلى بيروت ليتطوع في الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين، وتلقى تدريباته فيها، حيث أشركوه في عدة عمليات ومعارك، من ضمنها أحداث أيلول الأسود في الأردن عام 1970. وبعد ذلك أعجب به من قبل قيادات المنظمة، حيث وقع عليه الاختيار ليبدأ بقيادة المهمات الصعبة التي تطلب منه، وأصبح تحت إشراف وديع حداد، أحد قيادات المنظمة والمسؤول عن العمليات الخارجية، حيث تركز نشاطه في فرنسا، التي كان ينشط فيها الموساد الإسرائيلي مستهدفا بعض قيادات الأحزاب الفلسطينية المقيمة هناك. وفي عام 1975 قام كارلوس بقتل شرطيين في فرنسا بعد محاولتهم اعتقاله، وكانت تلك النقطة الفاصلة التي جعلت أنظار مخابرات عدة دول ترتكز عليه، ويصبح أحد أهم المطلوبين في أوروبا. زادت شهرة كارلوس لتصبح على مستوى العالم بعد قيامه بقيادة المجموعة المسلحة التي هاجمت اجتماع أوبك في مدينة فيينا النمساوية، الذي ضم وزراء نفط الدول النفطية حول العالم. وكان هدف تلك المهمة هو اختطاف بعض الوزراء، من ضمنهم وزير النفط السعودي أحمد زكي يماني، والوزير الإيراني جمشيد آموزغار، لأسباب سياسية. ولكن بعد مفاوضات استمرت ليومين، وذهاب كارلوس ومجموعته آخذين معهم الرهائن إلى الجزائر، التي قبلت استقبالهم، حيث تدخل الرئيس الجزائري عبد العزيز بوتفليقة الذي كان وزيرا للخارجية حينها، ودخل بمفاوضات مع كارلوس، حيث عرض عليه مقابل مالي لترك الوزراء الرهائن، مما جعل كارلوس يقبل بالعرض بعد أن علم أنه الخيار الوحيد لعمليته الفاشلة. لم يعد كارلوس بعدها مرغوبا لدى منظمة الجبهة الشعبية لتحرير فلسطين، فأصبح ينتقل بين الدول التي تسمح له بالدخول، فقضى فترات متقطعة بين اليمن الجنوبي والعراق وسوريا ودول أوروبا الشرقية الخاضعة للاتحاد السوفيتي، حيث انتهى به المطاف في السودان. والجدير بالذكر أنه قد اعتنق الدين الإسلامي. وفي العام 1994 تمكنت المخابرات الفرنسية بالتنسيق مع الحكومة السودانية من القبض على كارلوس، لتتم محاكمته بعدة قضايا، أهمها قتل الشرطيين عام 1975، حيث يقضي حكما بالسجن المؤبد إلى اليوم. حاول كارلوس عبر شقيقه استعطاف الرئيس الفنزويلي هوغو شافيز لمساعدته بالخروج من السجن، لكن قوبل ذلك بالإهمال. وفي عام 2001 تزوج من محاميته إيزابيل كوتانت بافر، وأقيمت لهم مراسم زواج على الطريقة الإسلامية، وقد أصبحت تترافع عنه مجانا بسبب إفلاسه، بالرغم من الأحكام التي صدرت عليه. وفي عام 2010 تم إنتاج فيلم عن قصة حياة كارلوس الثعلب، ولعب دور كارلوس الممثل الفنزويلي إدغار راميريز، وقد حاز الفيلم على جائزة الجولدن جلوب. إذا أعجبتكم الحلقة لا تنسوا بالاشتراك عبر ضغطة السبسكرايب وتفعيل الجرس لتصلكم إنتاجاتنا القادمة فور إصدارها، وشكرا.